السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. الوصفة ديال اليوم إن شاء الله هي بليغات. غنحضروهم بالعجينة ديال المسمن، غنعمروهم بالسبانخ، ولكن هاد الحشوة هادي ديال السبانخ كتجي لذيذة بزاف. العجينة كتجي بحال لاباط فويتي تماما، لذيذة بزاف وهشيشة. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم هاد الفيديو وتعجبكم الوصفة وتجربوها، ونبداو إن شاء الله بالمقادير. نحتاجو إن شاء الله نصف كيلو ديال الدقيق الأبيض. غنحتاجو أيضا كوب أو 100 غرام إلى 150 غرام ديال الفينو. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو الفينو، الفينو هو هاد الدقيق هذا اللي كيكون فحال السميدة ولكن هو رقيق بزاف رطب بزاف. غنحتاجو 100 غرام إلى 150 غرام. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هاد الدقيق ديال الفينو ممكن يستغناو عليه ويستعملوا فقط الدقيق الأبيض. غنضيف واحد الملعقة صغيرة ديال الملح، غادي نضيف نصف ملعقة صغيرة ديال خميرة الحلوى أو البيكنج باودر، غنضيف ملعقة صغيرة ديال الخميرة الفورية أو الخميرة ديال الخبز، وطبعا الماء كيبقى على حسب الخليط. كنضيف شوية ديال الماء دافي فوق الخميرة باش كندوبها بحال هاد الطريقة هادي. من بعد ما كنتأكد بأن الخميرة دابت وتفاعلت، كندمج هاد الخميرة هادي مع الدقيق، وكنبدا بإضافة الماء على دفعات صغيرة حتى كنحصل على واحد العجينة تكون متماسكة. الكمية ديال الماء غادي تختلف على حسب الدقيق. من بعد ما كنحصلوا على العجينة كندلكوها مزيان، كندلكوها وحنا كنزيدو الماء، يعني كل شويه كنزيدو واحد الملعقه ديال الماء وحنا كندلكو حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون لينه رطبه بحال هذا الشكل هذا. من بعد غنكونوا كرات صغيره بحال هذا الحجم هذا، ممكن تصغروا او تكبروا على حسب الرغبه ديالكم. هاد المسمنات كيجيو بحال ساندويتشات. فايت لي وحضرت مسمنات بحال هاد الطريقه هذه بالحشوه ديال الكفته والجبن. غنخلي لكم ان شاء الله الا تفكرت الرابط ديال الفيديو في خانة المعلومات. من بعد كنغطيوهم، كندهنوهم بالزيت طبعا، وكنغطيوهم بلاستيك غذائي وكنخليوهم حتى كيخمروا واحد نصف ساعة. في هذا الوقت هذا غنحضروا الحشوة. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي واحد البصلة متوسطة الحجم اللي قطعتها قطع صغيرة جدا. غنضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. غنشحر هاد البصلة فوق نار متوسطة حتى تدبل. من بعد غادي نضيف تقريبا واحد زلافة كبيرة ديال السبانخ. انا استعملت السبانخ المجمدة، خليتها حتى طلقت راسها، من بعد عصرت منها الماء جيدا. ممكن تستعملوا السبانخ الطازجة، لكن هاد السبانخ اللي كتكون جامدة كتسهل المأمورية. كنسوطيو هاد السبانخ هادي حتى كتنشف مزيان من الماء. طبعا غنتبلو بشوية ديال الملح وشوية ديال الفلفل الاسود. ممكن تضيفوا أي نوع من التوابل إلى بغيتوا، ولكن أنا غنكتفي بالملح والفلفل الأسود فقط. ممكن أيضا تضيفوا البصل الأخضر كيتواتى بزاف مع هاد الوصفة هادي، أو ممكن تضيفوا القزبور المعنوس إلا بغيتوا. أنا كيف ما قلت غنضيف فقط الملح والفلفل وغنكتفي بهاد التتبيلة هادي. غنصوتي هاد السبانخ كيف ما قلت حتى ينشف تماما من الماء. من بعد غنوضعوه في واحد السلافة وغنخليه يبرد. هنايا استعملت جبن الفيتا. غنضيف تقريبا واحد نصف ديال العلبة، هي تقريبا 100 غرام أو أقل شوية من 100 غرام. ممكن تستعملوا الجبن الأبيض أو حتى الجبن ديال المربعات إلا ما توفرش هاد الجبن ديال الفيتا هذا. هاد الجبن هذا هو الطعم ديالو كيشبه بزاف الجبن البلدي ديال الشمال اللي كيكون مالح وناشف، تقريبا نفس الشيء. غنضيف ايضا تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال الكريم فريش اللي كتكون هكذا ثقيله ماشي السائله، وغنحرك مزيان. ممكن تضيفوا ايضا مربعات الجبن اللي ديال الدهن اللي عندنا في المغرب على شكل مربعات او مثلثات. غنضيفوا هاد الكريم فريش وغنخلطو مزيان،
وهاد الحشوة ديالنا كتكون جاهزة. بعد ما ارتاحت العجينة جيدا وخمرات، كندهنو سطح العمل بالقليل من الزيت النباتية، وكنطلقوا كل كرة على حدة بحال هاد الطريقة هادي، يعني الطريقة المعتادة اللي كنعملوها في العمل ديال المسمن. غندهنو المسمن بالزبدة اللي كتكون إما في حرارة المطبخ، يعني زبدة بوماد، أو نذوبوها وكنشكلوها على شكل أرغفات بحال هاد الشكل هذا. ضروري ما نستعملو زبدة في كل طية باش تجينا هداك التوراق بحال لاباط فويتي. من بعد ما كترتاح العجينة تقريبا واحد نصف ساعة أخرى، كنطلقوا المربى حتى كيتضاعف الحجم ديالو، كنضيفوا الحشوة في الوسط وكنزينو بواحد الحبة ديال الزيتون بحال هاد الشكل هذا. ما نخافوش من الحشوة، ما غاديش تذوب في الفران او تسيح، كتبقى مجموعة. من بعد ما كنوضعوا هاد الرغيفات هادو في الصينية، كندهنوهم بشوية ديال اصفار البيض الممزوج بالقليل من الخل، وكنخليوهم يخمروا واحد ربع ساعة فقط. كنشعلوا الفران على درجة حرارة متوسطة اللي هي 180، وكندخلوهم يطيبوا من التحت ومن الفوق حتى كيتحمروا وكيتنفخوا. كيكون هذا هو الشكل ديالهم ملي كيخرجوا من الفران. كياخذوا تقريبا واحد 25 دقيقة. بغيت نحل لكم وحده ولكن باقيين سخان، فغنجيب واحد الموس ونحاول انني نقطعها لكم. فعلا العجينه كتجي مورقه بحال لاباط فويتي، والحشوه كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه هذه لانها فعلا كتستحق التجربه. كنتمنى ايضا انكم انخرطوا في القناه، خليوا لي التعاليق ديالكم وتضغطوا على لايك. نقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.